علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. بس أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قل لا
نفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم. محمد ندیم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. صدق الله العظيم. شاباش.
آج کی یہ ترتیب اور یہ نشست الحمدللہ تکمیل کو پہنچی. اب انشاءاللہ بقیہ طلبہ جو ہے اگلے وقت میں ان کا سنا جائے گا. باقی سبھی طلبہ نے ماشاءاللہ بہت روزہ پڑھا ہے، اور چونکہ لاک ڈاؤن سے 1 سال سے سبھی طلبہ متاثر ہیں، لیکن چند دنوں کی محنت کے بعد، مہینے 1.5 مہینے کی محنت کے بعد آپ نے الحمدللہ ایک امتیاز اپنے اندر پیدا کیا ہے، پختگی اور مضبوطی پیدا کی ہے. جن طلبہ نے جو اپنی کمزوری محسوس کی ہے یا جن کی جو کمزوری کی نشاندہی حکم حضرات نے کی ہوگی وہ آپ کو بتا دی جائے گی. آئندہ انشاءاللہ پھر جو سالانہ داخلی مسابقہ ہوگا رمضان کے مہینے میں، اس میں آپ اس کی تکمیل کریں گے اور اپنی ہر خامی کو دور کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے.